تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين، تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين ونجمع بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار، فيديو جديد. غادي نبدا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم البنات جيت نحضر معكم بعجينه وحده غادي نخرج ثلاثة الاشكال ديال الخبز. تينفعوه بزاف الصراحة، هكا للدراري وقت المدرسة، هكا الفطور كيجيو زوينين. المهم كما شفتوا خديت هنايا الزرع، درت الزرع complet، غربلته حيت منو ديك النخاله، ودرت الفوص الحرش، الفوص الحرش، وغلبت تقريبا غلبت ال complet، غلبته على ال force الحرش. درت انا واحد القصعه كبيرة حيت قلت البنات غادي ندير عجينه نيت هكا كثيرة باش نخرج كما قلت لكم، باش نخرج منها ثلاثة ديال الاشكال. صافي ضروري خلاص نغربلو الطحين ضروري كما شفتوا. غادي ناخذ هنايا غادي ندير تقريبا جوج معالق كبار ديال الخميره د الخبز، حيت عندي العجينة كثيرة غادي نضيف لها جوج معالق. كيف ما شفتوا البنات غادي نزيد هنايا تقريبا واحد معلقه كبيرة ديال العسل. اللي ما عندهاش العسل ممكن دير سنيده، معلقه كبيرة سنيده. العسل ولا السنيده كيعطيوها غير هكا حموريه وكتحمر وصافي. ودرت شوية ديال الملحة بطبيعة الحال صافي. وغادي نعجن البنات بالماء بارد، غادي نعجن العجينة ديالي كما شفتوا. الماء من الصنبور غادي نبقى هكا تنجمع في العجينة كما شفتوا البنات. من بعد ما عجنتها دلكتها البنات شوية، حطيتها هكا في الارض ودلكتها شي شوية. غادي نغطيها هكا بواحد البلاستيكه ونخليها البنات ترتاح. وفاش غادي ترتاح غادي ندوز غادي نشكلها. اول حاجة البنات غادي ندير هنايا واحد، جبت هنايا عندي الحمامر، غادي نقرص بالحمامر. ممكن تكرصوا بالسميده او النخاله اللي بغيتو البنات. انا كناخذ هكا الحمامر وكنقرص به كاع الخبز اللي كنصاوب، كندير فيه الحمامر. وهنا البنات عندي هاد طاسه الحمامر دايرة فيها هنايا واحد شتو ملحة الحية باش ما كيديرش هكا الدود. كاع الطحين دايرة فيه الملحة الحية كله، هادشي يجلس هكا وكيطول كيدير دوك الدود، دوك الفراشات اللي تيبقاو طايره. هنا غادي نشكل كويرات بحال هاد الشكل هذا، غادي نطيبو في المقله. انا ولادي كيعجبهم هذا بزاف على ديال الفران. تنطيبو في المقله بحال الفران، كيجي نفس المذاق، كيجي صراحة زوين، كيجي كاع احسن من ديال الفران. صافي خليتهم يرتاحوا. زدت هنايا خديت ثاني واحد الجزء من العجينة، ضفت لها واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة صافي، ودخلت فيها ديك الزبيده وكنحاول نعطيها هكا واحد الشكل كما شفتوا البنات. هانتوما كما شفتوا الفيديو راه موضح نفسه صافي. درت هكا في المول وغادي نغطيها ونخليها تخمر وترتاح. وهنا البنات هنا درت تقريبا 6 ديال هاد الخبيزات. هنا البنات غادي غير نقرصهم نحطهم فوق المنديل ديالي، راني درت المقله كتسخن صافي. ما غنخليهمش كاع يخمروا البنات حيت خمروا الخميره الاولى صافي. غادي ندوز غادي نبدا نطيب فيهم صافي. رقوهم البنات شوية، راه كيتنفخوا في المقله كيتنفخوا وكيجيو الصراحة زوينين. كيدوزو هكا في مع بريريد ديال اتاي ولا بريريد ديال القهوة، كيجيو الصراحة زوينين. كما قلت لكم انا ولادي كيبغيو لي هاد الخبز بزاف على ديال الفران صافي. وحاولت هكا نشكل هكا ننوع شوية. وهنا درت هادو هكا نعمروهم هكا نديرو في المجمد هكا شي نهار. بغيت نعمر هكا الخبز ولا شي حاجة ساندويتشات تلقاهم عندي موجودين. صافي هنا هذه راني غطيتها بواحد الزويف وخليتها كترتاح حتى تخمر. وغادي ندوز هنا البنات، غادي نشكل هاد العجينة بحال هكا البنات كما شفتوا كنطلقها. كما قلت لكم هذه غادي نصاوبها وغادي نحلها هكا من الداخل وغادي نديرها في المجمد. فاش هكا نبغي ندير الدري ساندويتش نلقى عندي هكا الخبز هكا موجود في المجمد، غنعمرو صافي. حسن ما نبقاو عاد نشريو من الزنقة، حاجة ديال الدار حسن ديال الزنقة. صافي كما شفتوا كنبقى هكا نلوي. بغيتو البنات يجيوكم هكا مفوخين بزاف ما تقرصوهمش، انا راني قرصتهم شي شوية كبيديه. دابا راكم عارفين البنات دابا العطلة قلنا كنوجدو نديرو هكا، نوجدو شي تحضيرات نحطوهم هكا في الثلاجة ولا في المجمد. فاش كتوصل للقرايه كتلقاي عاوتاني بحال تكافي مع الدراري مع المدرسة، سير واجي يكون عندك بعدا هكا الخبز موجود. صافي كما شفتوا البنات كنطلق على هذا الشكل. ضروري كندير هذا الحمامر ضروري. صافي البنات هنايا دزت كما شفتوا كنطيب الخبز ديالي، هي كنخليه شوية تيبغي يدير لي واحد الفقاعات. صافي تنقلبو، ضروري تقلبوه. صافي كنبقى هكا نقلب هكا ونعاود نقلب هكا حتى كطيب. وضروري تكون النار مجهده، ضروري تكون البنات النار مجهده على المقله، ضروري باش ما يبسش ليكم فوق المقله. صافي غادي نكمل الطياب ديالي، نعاود معكم البنات وحيده اخرى. هذيك البنات الاولى طابت كلاوها الدراري. ايوا صافي البنات هنايا غادي ندوز نشوف التوست. هانتوما البنات شوفوا كي جا، الصراحة جا زوين، جا رائع. غادي ندير دابا واحد الزلافه غندير فيها الحليب، ممكن ديروا الماء باش ندهنو باش تعطيني هكا واحد الشكل هكا يكون محمر. صافي كما شفتوا غنبقى ندهنها وغادي نرشها هكا بالجنجلان ولا هكا بالشوفان، اي حاجة عندكم البنات ممكن تزينوا بها. انا عندي هنا الزنجلان الابيض هو اللي صاوبت به. صافي ها الخبيزات البنات شوفوا كي تيجيو، راه كيجيو رائعين البنات، جربوهم وردوا عليا الاخبار، كيجيو فنين. هانتوما ما كيشدوش كاع الوقت بزاف. نيت درت البنات كوكوط نيت كطيب الغدا. صافي بهاد الخبيزه كتغدينا. وهذا تا هو البنات راه خمر، غادي ندهنو تا هو بالحليب ونرشو هكا بالجنجلان وندير هكا واحد الشريطات بالموس غير باش يعطيني هكا شي شكل وصافي. وكما قلت لكم البنات الحاجة ديال الدار حسن ديال الزنقة ب1000 درجه. نحاولوا هكا نبقاو نصاوبوا هادشي في الدار، واخا لا اله الا الله محمد رسول الله انسان كيعيا. دابا البنات العطلة ثاني وجد هكا الشهيوات. صافي البنات كما شفتوا خبز التوست ديالي طاب، كيجي الصراحة رائع، تيجي زوين. ضروري البنات فاش تخرجوه من الفران ضروري تلويوه هكا فواحد الزويف وديروه هكا في ميكا ضروري، وتخليوه بحال درتو هكا بالعشيه، خليوه حتى الصباح عاد قطعوه، ضروري خصو يرتاح. صافي كما شفتوا البنات صافي كملت ها الخبيز اللي صوبت، هانتوما البنات كيجي رائع. وهنايا بنات هاد الخبيزات هادو حليتهم هكا بالموس، هادو غنديرهم في المجمد. فاش نبغي كنصاوب هكا ساندويتش نجبدهم، راه كيجيو ساهلين البنات. صافي وخبز التوست حتى هو راه وجد وقطعته. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم البنات. ما تنساونيش من like والاشتراك وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم باش اي حاجة حطيتها توصلكم. هنا يخطيكم البنات، شكرا لكم بزاف والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة. تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر. وبحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا.